كاين مدربين يدوها، هي ما فيش مشكل يديها لاعب ولا يديها باه ياخذ بها الصورة التذكارية، ولكن لازم تولي للفريق، هذه ملك للفريق ماهيش ملك للاشخاص. دروك حنا كي بغينا تفكرنا هذيك الجمهورية باه قالوا ما لقيناهاش، رانا نحوسوا عليها ما كانش، ما لقيناها لا حتى اللاعبين يقول لك كل واحد يقول لك ما راهش عندي، في الادارة لا وجود لها. وكنا هضرنا مع المسير السابق للفريق وين عطينا مده مهله لهذه الوضعية هذه، وان شاء الله غادي هذه المدة تنتهي يوم الاحد او الاثنين، وهذه كاس جمهورية تبان ولا غادي تكون فيها شكوى ضد مجهول.